لو قطعونا لو قطعونا مسجدنا مسجدنا فيكم إلا يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله يا ابن رسول فداك روحي يا أبا عبد الله يا أبا يا أبا عبد الله من يوم الرب ناظري طيف الطفولة أبقى أتأمل في ألوان الجميلة في عيون الطفل تنظر هالبراءة مصيبة ليش شفت عينها مولا في صفاء بالبراءة صبرة هي طول عينة دمع لكن اسمع دمع شي يقول من يبلل رمش دمعة صورة البسمة توجع ومن تحل الظلمة يرسي لوحة ودموع شمعة يا معظم جراحات الطفولة يا ما في الطف شفنا هالحال بفصولة هذا ابو فاضل جبل في القوة لكن دكت تسكينة بالدموع الهمولة عمي عباس ارفعوا الراس هذا جيتك كنا اطفال عايلين حال ارتجيتك عمي عباس ارفعوا الراس كلنا أطفال عاين الحال عرجت من على تبين خيمة صيحة صاحب الغيرة يا الأخرى من على تبين خيمة صيحة صاحب الغيرة يا الأخرى أنا جيتك يا خوار يا النهار صبري ولا ما يا النهار صبري ولا ما على الخير يتامى تنطق شفايف هذي بلاد إلى الله الأمر على الخيمة وقفت يتامى تنطق شفايف هذي بلاد إلى الله وإذا ما للي وقالت نواظرها بألم
تصيح بحسرة ارجع يا شيال العلم، تصيح بحسرة ارجع يا شيال العلم، ومن يرجع إليها يرتفع منها الأمل. تخيلها وعرج بالقلب صوب ومن حاط يمينك الحسين بضهرة ونادى مصابة لا ظهري كسر وعباسا الآن انكسر ظهري حضن هذا اليتي مختا وبدا خطاب الضمع وذاك على الركب طاحونا برديك السبع رماضك الطفل نفسه على حر الأرض وحالة هاليتيمة رابها بس اللي يعلم عملها يتامى تلاشى بلحظة يا ابو فاضل انها ضخل الرمضة يا ابو فاضل انها ضخل الرمضة يمو عليكم تنشتك يا ابو الفضل متى ترجع يا عباس متى يا صوب السماء متى يفني هالضمع انا خياك يا عباس انا خياك يا عباس نور الهواشم الك دمعي ساجم يا ساق العطاشة يا عز الفواضل وسايل عاشم في جسمك كم من سهم يا مصدر حزني وشجوني يا آخر بدر وقمر رحيلك هد الظهر يا عباس استوحدوني ضجيج اليتامى صراخ الأيامى يا ابو باطل اسمع يا أصل الشهامة ضجيج اليتامى صراخ الأيامى ابو فاضل اسمع يا اصل الشغامة وسايل عياشة في جسمك كم من سهم يا مصدر حزني وشدوني لو قطعونا اربا اربا ما زدنا فيكم إلا حبا لو قطعونا لو